حضرة الضيوف والحضور الكرام، بشرفني رحب بحضوركم على حفلة الافتتاح، وبشكر جهد كل واحد منكم لإنشاء هالمدينة الجديدة. أما بالنسبة لاختيار الاسم، تشاورنا مع بعضنا وما قدرنا نلاقي اسم حلو بيلبق للمدينة، ولهذا السبب قررنا نترك الخيار لإلكن. كل واحد منكن يكتب اسم على ورقة ويحطها بالصندوق، وبالآخر منعمل سحب قرعة، والاسم يلي بيطلع بكون اسم المدينة. شو هالمسطول هيدا؟ مش عارف شو بده يسمي المدينة؟ أنا بقول لك شو تسميها. وهلأ اجا وقت سحب القرعة. مبروك للجميع، تم اختيار الاسم. أهلا وسهلا فيكن بطيزي. شو هالأسعار الغالية هيدي؟ شو هالغلا هيدا؟ شو نحن وين هون؟ انت بطيزي. نحن وين؟ بطيزي، بطيزي. ليش عم تحكيني هيك؟ ليش قلة الاحترام هيدي؟ مش هيك بيحكوا مع الناس. أنا رايح اشتكي عليك. الخضرجي عم بيقلل احترام معي، بقول له اسعارك غالية، بيقول لي انت بطيزي. معقولة بيرضيك هالحكي هيدا؟ شو نحن وين قاعدين هون؟ نحن هون بالمخفر بنص طيزي. ولو ما بصير هيك، ما بصير، مش هيك بيحكوا. في قلة احترام للناس عندكن، ليش هيك الحكي مع الناس؟ ليه؟ الخضرجي بيقول لي انت بطيزي، بالمخفر بيقولوا لي انت بنص طيزي. ليش بيحكوا معي هيك؟ شو وين قاعدين نحن هون؟ قاعدين بطيزي. معقولة؟ وانت كمان؟ أنا جاي اشتكي عندك لأنك أكبر واحد هون بالمنطقة. طريقة الحكي مع الناس هون منا مزبوطة، ما في حدا حكيت معه وما قال لي أنت بطيزي. كل ما أحكي مع حدا بيقول لي أنت بطيزي. ما بصير هالحكي هذا، وين الاحترام؟ ما عليه ما عليه، أنت ظاهر أول مرة بتفوت عطيزي.